Yeah, vas-y زينو، دقيقة برك، دقيقة برك زينو. ايه، en direct live لهنا من شمس FM، لطفي Double Kanon، عجل حبابي كل، صحابي كل، ولاد بلادي كل اللي جاو البارح le 21 مي وما كملناش الحفلة، سامحوني بزاف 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 بزاف. زينو، 3 2 1، اعطيني ال mic vite fait. شوف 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 شوف، yeah، ال chômage، la drogue، كلش قاعد يدور. وصلنا واحد الزمان الشر حكم ال monopole، خرج فيها طول جهار هارها في الطريق، الظلم تشوفوا فيه ولي ولا يهبط في عينيها ويقول لك هيه، مهم نمنع في ال jeu، sinon نفض مسكين مريض malheureux، نولي condamné à mort، نستنى غير la mise à feu، خاطرك اللي يقول الحق بالنسبه ليهم dangereux. قول معايا بابا، dangereux، وال milieu تاعو خامجة، طريق تاعو طويلة صعيبة، jamais نخرج. تفرج معايا وش يصير هنا بحدايا وافهم bien باللي domaine دايا dangereux، وال milieu تاعو خامجة، طريق تاعو طويلة صعيبة، jamais نخرج. تفرج معايا وش يصير هنا بحدايا وافهم bien باللي domaine دايا dangereux، ما يتباعش في la bourse، علىها سحتوني la sécurité في تونس. سيدي البوليس قال لي يمشي traverser، خاطر انا نعبد ربي ويعبد مدام طرابلسي. وليت danger ون déranger لهنا في Alger ولا في الخارج في l'étranger. حبيت ن arranger، عطاوني بالموس في ظهري، وليت recherché كيما بن لادن والظواهري. هدايا زهري، في كل بلاصه نخلي la trace، نربي خالص يكره العباد الرخاص، خاطرك شبعنا بخايس كي شفنا قده نرايس، ولاو كيف العرايس قدام كوندينيز الرايس، لبسوا المقايس و les menottes في اليدين، واحد ما حاب ينوض باه يدافع على هذا الدين. كانوا راقدين خلوا العوج وحده خرج، يستاهلوا كيما بوش ضربه بالضبط للوجه. اسمعني bien خويا، دير كلامي وديما ديما ديما عليك ولاد، كلامي اليوم كرهني، كلامي fort، كلامي fort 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 fort. اسمعني bien خويا، داير كلامي وديما ديما ديما كلهم ولاد، كلام اليوم كلامي fort، كلامي fort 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 fort. كلامي يحكي على صحابي اللي قدامي، تونسي صفاقسي جربي لكانوي. كلامي راهو مسلم مش امريكاني، كلامي مش هو. قولهم ما زيدوا شويه volume parce que à force ما عدتش نسمع ma plume vide، زيد شويه ضرب ال curseur. كلامي راهو c'est pas grave، هذا هو ال live، la solo مفوتة، à force ما نكتبش ما نسمعش كلمة، c'est pas. زيدني زيدني زيدو، اعطيني المايك، اعطيني دور لي la sono، خليني نقد بدرك سولو. زيدني زيدني، خليني نفلك درك في الشمس FM، عجل مال البلاد كل وليت في مال. قول لهم لطفي ديما jamais يسيب، عجل اللي جاو البارح في la coupole، لطفي زيد. اسمعني bien خويا، دايا كلامي وديما كاوي، ديما قاعد عليك ولاد، كلامي اليوم كرهني، كلامي fort، كلامي fort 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 fort. اسمعني bien خويا، دايا كلامي وديما كاوي، ديما قاعد رجالي عليك ولاد، كلامي اليوم كرهني، كلامي fort، كلامي fort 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 fort. بصح قبل ما نروح، لحبابي كل اللي حضروا البارح، اللي سلموا عليا، اللي حضنوني، اللي باسوني، اللي صفقوا لي، اللي استناو من الصباح وحتى من 9 تاع الليل حتى لجيت، les groupes اللي حضروا وسامحوني، والناس الكل اللي قعدوا في la coupole، اللي نظموا، la police، شمس FM، نسمة سيدي معليش، وكوثر. ايه الولاد، احنا مش ناس تاع فتنة، احنا ناس ربنا واحد اسمه احمد، ايدوه الروح القدس وبعتوه الله الاحد. زينة، ايه، en direct live، عجل احبابي، صحابي، ولاد بلادي، yeah، اللي حضروا البارح يسمحوا لي ما غنيتش، سامحوني. ايه، لكن في قلبي مالا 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 مالا، نبلغ سلامي، بلغ سوامي للناس الكل اللي حسمع لي في كلامي، حبوني يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عنا عقلية Double Kanon. نبلغ سوالي، بلغ سلامي للناس الكل كل سمع لي في كلامي، حبهم يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عنا عقلية Double Kanon. بلغ سلامي الناس اللي ما شفتهمش، اللي يسمعوا غناتيعي وانا ما نعرفهمش، اللي قراب ولا اللي بعاد بالاف الكيلومترات. العلاقة بيناتنا مش غناية تاع الراب، العلاقة بيناتنا هي souffrance. Chance تقلب. العلاقة بيناتنا هي كلام من القلب، العلاقة بيناتنا غير تزيد و jamais قلت. خطاك كنت نقول لك ونصبرك كي تتقلق، خطاك حالتك كانت كيما حالتي، كي نحكي حكايتك تظهر لك نحكي حكايتي، كي نقص قصة تظهر لك اني قاصدك، وكي نحكي وش صرالي تظهر لك هي صرات لك. À force وليت صاحبك اللي ينصحك، اللي حاب يوصيك قبل ما الدنيا دي تمسحك. كي نشوفك فاشل ماذا بيا نحمسك، كي نشوفك غلط ماذا بيا نحبسك. بلغ سلامي للناس اللي شراو البوم، الناس اللي ديما قاعدين يحفظوا mes paroles، الناس اللي بلاك jamais حنتلاقى بيهم وهما ديما يسمعوا في كلامي بين ودنيهم، الناس اللي يكتبوا الغنا تاعي في ورقة، اللي يحفظوه بالكلمة بالنهجه بالشهقه، اللي يسمع هضره تاعي سوايع ولا اكثر، نسوحه بيكم صح وفي قلبي نتاثر. انا نبلغ سوالي نبلغ سلامي للناس الكل اللي تسمع لي في كلامي، نحبهم يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عنا عقلية Double Kanon. انا نبلغ سوالي نبلغ سلامي للناس الكل اللي تسمع لي في كلامي، نحبهم يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عنا عقلية Double Kanon. ونبلغ سلامي للناس تاع ال concert اللي حضروا معانا وغناو البارح sur scène، اللي قلبوا الدنيا من الارض حتى نسمع، حافظين الغنيات ما عندها قداه نصنع. نبلغ سلامي للناس surtout اللي داروا لي des blogs باه يحطوهم في اليوتيوب، اللي داروا لي في des blogs messages vidéo، داروا site و forum باه يستفادوا ويفيدوا. ونبلغ سلامي اللي جاو اليوم، اللي حضروا معانا والبارح كانوا يديروا الهول، اللي كانوا القدام ولا لا، اللي كانوا الفوق، لا اللي كانوا normal ولا ضربوني comme des fous. بلغ سلامي لكم كل اني نحبكم، ايه كل ايه. بالك تقول لطفي يتكبر، لطفي عبد صغير، ايه كنت تعرفوا. بلغ سلامي ما نزيدكم، ماذا بيا في la caméra نزيدكم، اعطيوني ايدكم نزيدكم، اقسم بالله غير نحبكم من كل. ما نبلغ سوالي نبلغ سلامي للناس الكل اللي تسمع لي في كلامي، نحبهم يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عندنا عقلية Double Kanon. ما نبلغ سوالي نبلغ سلامي للناس الكل اللي تسمع لي في كلامي، نحبهم يقولوا مهما وين يكونوا، حنايا كل هنا عندنا عقلية Double Kanon. بلغ سلامي ليكم، مش affaire rap affaire style tricot، ايه مشني جاي نرابي وجاي نعت روحي، مشني جاي نقولكم نعرف نغني وشوفوني، انا كل زواولة، ايه تعذبنا فدل غربة بلادنا وغربة، ايه نعرفوا الديكتاتورية، نعرفوا الحكومة العسكرية. بلغ سوالي بلغ كلهم التوانسة رباونا والجزيرية رباونا، ايه كلهم الأمة تاعنا رباتنا بلي نكونوا ديما واقفين، ما نبيعوش رواحنا عجل 1000 ولا 2000. ايه الشعب التونسي، ايه الشعوب الكل فرحانة بيكم، شعوب الكل تسمع فيكم، شعوب الكل تحب تخزر ليكم. مالا نقول لكم تحية كبيرة كبيرة ليكم. تحية كبيرة كبيرة لطفي Double Kanon في استوديوهات شمس FM. شيء كبير في الاستوديو، شيء كبير، اجواء عالمية. لطفي يعطيك الصحة، une vraie performance artistique en live. C'est improvisé, on est là pour... Mais c'est excellent, c'est impressionnant لطفي يعطيك الصحة. بارك الله فيكم شمس FM، تحية كبيرة كبيرة لل message والدور اللي قاعدين تأديو فيه في المجتمع، ومازالت مسيرة كبيرة إن شاء الله نصلحوا الأخطاء تاع البارح. لطفي بارك الله فيك مرة أخرى على تلبيتك الدعوة وعلى حضورك معنا في شمس FM، حصريا على شمس FM. لطفي Double Kanon. الشعب التونسي حطم النظام، حطم الأصنام تاع سياسة الشيطان. الشعب التونسي اليوم ولا حر، تهنى من الظلم ومن الرصاص يدير. الشعب التونسي حطم النظام، حطم الأصنام تاع سياسة الشيطان. الشعب التونسي اليوم ولا حر، تهنى من الظلم ومن الرصاص يدير. الشعب التونسي حطم النظام، حطم الأصنام تاع سياسة الشيطان. الشعب التونسي اليوم ولا حر.